DJI Osmo Action من افضل كاميرات الاكشن اللي موجوده بالسوق. اليوم رح نكون عم نعمل انبوكسينج مع كل الاكسسوارز اللي بنقدر نجيبهم معه. هول هن الاكسسوارز، هيدي الكاميرا هون وكل الباقيين رح هلا نفتحهم سوا ونشوف شو في بقلبهم ولشو بيستعملوا. رح نشوف شو ميزات هيدي الكاميرا وكل الاكسسوارز اللي موجودين لشو بيستعملوا وقد ايه حقهم كلهم سوا. خلينا نفتح الكاميرا اول شيء. صراحة أنا إلها جمعة واصلتني الكاميرا بس قلت بدنا نفتحها أنا وياكم سوا. والزيادة كمان رح قلكن أنا كيف رح أستفيد منها هيدي الكاميرا وليه جبتها. هيدي بتنفك يمكن. صراحة أنا من أول ما بلشت يوتيوب وأنا حلمي جيب هيدي الكاميرا. جايز طلع هاي الكاميرا جاية بكفر. شايفين هيدا كفر إلها. هيدا هي الكاميرا. هون في عنا هيدي العلبة. اوكي نايس. هيدي البطارية. اوكي البطارية بتجي من تحت. هيدي البطارية حطيناها. شايفين هاي الكبسة هون؟ هون بنكبسها بننزل وبنشرجها من هون. هيدا الشريط فينا نحطه بحيالله ادابتر. رح احطه انا بادابتر التليفون محل ما اتفقنا، وعلى الارجح انه دغري تحتها بتنحط الميموري كارد محل ما بتتشرج البطارية. هلا هول اذا ماني غلطان بيتلزقوا على السيارة كرمال نحط الكاميرا عليها. يمكن في وحدة يمكن بتتركب على كاسك، ماني عارف، هلا بنشوف. هيدي اوكي شوفوا هلا هي الكاميرا لما تكون بهيدا الكفر بتفوت هون. نحط البرغة هيك وهيك بتكون ركبت. الكاميرا بتكون بقلب هيدا الكفر مثل ما قلت لكم. نعلقها هون وفينا كمان نحطها لتاني ميلة. وهيدي نفس الشي محل ما بنحطها وبنلزقها كمان بنحط الكاميرا من فوق وبنفوت نفس البرغة من هون. اوكي هون في عنا هيدي كرمال الكاميرا ما تغرق بالمي. بنحطها بهالطريقة وبنحط البرغة هون بتكون فايتة الكفر تبع الكاميرا. بنفوتها وكمان بنشدها. ففي حال اذا الكاميرا وقعت منكم بالمي بترجع بتطلع على السطح. تخيلوا انه الميموري كارد تبع الاوزمو اكشن 64 جيجا، بالوقت اللي انا الكاميرا اللي عم صور فيها اللي هي كانون 800 دي 32 جيجا. فانا صراحه كثير انصدمت من هذا الشيء. بس اللي بعتقد انا انه هالقد مكبرين الميموري كارد لانه DJI اوزمو اكشن بتصور 4K، بتصور 240 فريم بير سكند. انا مثلا تخيلوا الكاميرا اللي عم صور فيها هلا بتصور لل 50 فريم بير سكند. هلا انا عم صور 25 فريم، هيدي بتصور لل 240 فريم بير سكند و120 و60 وفيها 4K. فكرمال هيك هن اضطروا انه يعلوا الميموري كارد لحتى مش دغري تنتبه. خلينا نجرب نحطها بالكاميرا كرمال ما نضيعها. شايفين هول اسنان الصفر؟ هول بده يكونوا لفوق، يعني ها اذا الكاميرا هيك هاي بدها تكون طلوع، هيك بدها تفوت. السنان تبع الميموري كارد بده يكونوا لفوق. بنكبسها على الاخر وبتفوت لجوا. لنشوف شو بعد عنا. في هيدي الووتر بروف كيس. هيدي بتخلي الكاميرا تنزل 45 متر تحت المي. هي الكاميرا بالعاده من دون شيء تنزل 11 متر تحت المي. اذا بنحط لها هذا الكفر بتصير تنزل 45 متر. كمان نفس السيستم نفتحها من فوق ونحط الكاميرا هون بس من دون هذا الكفر. اوكي هذا الكفر مثل ما شايفين ما بفوت فيه. الكاميرا دغري بنشيلها ونحطها بقلبه. فينا كمان اذا بدنا بنشيل هيدي
بنحط محلها بنحط قبل الحبل الازرق لحتى نوصلها بايدنا. بنحطها بايدنا هيك بنكون عم نصور. في حال وقعت من ايدنا بنطلع بنلاقيها على سطح المي. وهلا بعد بقي لنا هيدي الشنطة. صراحة الشنطة كتير مبينة مرتبة. هذا الكيس في اشياء زيادة، يعني هون هيدي بتتلزق من الميلتين. هون اوكي، هاي يا للراس يا للصدر. لشو هيدا؟ إذا بدنا نعمل بسكليت أو بدنا نصور حيالله شي، أو إذا شي نهار رحنا رايد على الموتو، هاي بتفوت هون نحط لها البرغة. شايفين ما أجملها؟ أكيد فينا نرخيها ونشدها مثل ما بدنا. هون بتكون الكاميرا، شو ما يصير ما بتقرب. فينا كمان هيدي نحطها إذا كنا حاطين كاسك على راسنا، فينا نحطها فوق الكاسك. هيدي في إلها برغة من تحت، بنحط الكفر من فوق، بنحط البرغة والكاميرا بتكون هون. بنعليها قد ما بدنا. فينا أكيد كمان ننزلها ونطلعها. بس هي مش كتير منيحة. anyway ممكن نرجع نستعملها. هيك وهي بتطلع وبتنزل، والقدام الراس بيروح شمال ويمين. اوكي، هيدا ميني ترايبود. بنحط الكاميرا هون. بقولوا اصلا انا عندي 2 ميني ترايبود غير هيدي، يعني في عندي 2 لهديك الكاميرا. جايز اللي بيعرف هيدي لشو يخبرني. هيدي للصدر يا جماعة. على فكرة الحلو بالاوزمو اكشن كل شي بيركب على الجو برو عاملينه بيركب على الدي جي اي اوزمو اكشن على هيدي الكاميرا. بنجيب الكفر هون، بنحط البرغة، بتكون الكاميرا هون، وهيدا كان كل شي اكسسوارز. هلا اكيد ممكن حدا يسألني طب ليه الواحد يجيب الكاميرا اللي انا عم صور فيها وهيدي الكاميرا؟ هاي الكاميرا هي اكشن كاميرا، يعني هيدي بتلقى ضربات، بتنزل تحت المي. فينا كتير نستعملها لكتير اشياء، حتى هاي اذا انكسرت، تذكرت لكم هيدي اذا انكسرت فينا نفكها ومنركب وحدة تانية محلها كرمال اللانس ما يصير له شي. هلا اكيد هيدي الكاميرا ما فينا نحط فيها مايك، فالصوت فيها منه كتير نقي. هلا رح نصور فيديو بين هاي الكاميرا وهيديك الكاميرا. هيدا الصوت من كاميرا الكانون وهيدا الصوت من الاوزمو اكشن. مثل ما بتنتبهوا هلا هو اوكي الصوت واضح، بس نقاوة الصوت اللي بتكون بالكاميرا بالكانون لانه في إلها مايك بتكون اوضح بكتير. وكمان هلا رح نشوف فيديو انا عم بركض، بتشوفوا هيدي الكاميرا قد ايه ثابته حتى انا عم بركض، لانه الستابلايزر اللي فيها شيء كتير قوي. بالوقت اللي الستابلايزر الموجود بالكانون هو منيح يعني، بس انه معمول لواحد عم يعمل باركور او واحد عم يركض. هول عاملينهم بهيدي بالاوزمو اكشن ستابلايزر اللي اسمه روك ستادي، اللي هو من احسن ستابلايزر الموجودين. هلا رح نصور فيديو صغير انا وعم بركض بين الكاميرتين بس لتشوفوا الفرق. هو الواحد مش مفروض يقارن بين اكشن كاميرا ودي اس ال ار كاميرا، بس كرمال انتم تعرفوا الفرق. هلا كان رح كون عم نركض ورح كون عم صور بنفس الوقت بالكانون بهيدي الكاميرا وبالاوزمو اكشن. الحلو فيها الاوزمو اكشن بتقولوا لها سكرين سويتش، بينت لكم تقلب على تاني ميل. وحتى هلا انا اذا مثلا كنا حاطينها على راسنا حتى ما نضيع، فينا نقول لها ستارت ريكوردينج. اوكي سو هيك بتبلش تسجل. اوكي هلا انتم رح تكونوا عم تشوفوا الفرق بين هاي الكاميرا وهاي الكاميرا، ورح تشوفوا قد ايه بتفرق بالهزهزه، لانه الستابلايزر الموجود بالاوزمو اكشن كتير مخيف. وحتى على فكره الصوت هلا ما بعرف اذا في كتير صوت هوا، بس صوت الهوا الاوزمو اكشن بتشيله اكتر. بس مثل ما قلت لكم الصوت بالكانون لانه في مايك بيكون الصوت انقى. هلا رح نركض ورح تشوفوا الفرق بين الاثنين. بعتقد انه الفرق كتير واضح، والزيادة كمان على فكرة الكانون كتير تقيلة، بالوقت اللي الاوزمو اكشن
يمكن وزنها شي 300 جرام، كتير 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 خفيفة. سو فيكم تحملوها وما بتعتلوا هم. وهلا بعد ما نخلص بنقلها ستوب ريكوردينج وتوقف تسجيل. هلا بعد ما شفتوا الفيديو خليني اقول لكم اخر شغله، واللي هي سعر كل شيء موجود قدامنا. صراحه رح تنصدموا من السعر. كل هول سعرهم $290. انا صراحه هو شفتهم على امازون كلهم سوا $290. وتخيلوا يا جماعه انه عن جد شوفوا شيء بيقهر صراحه. الكاميرا لحالها على الامازون DJI Osmo Action حقها $255، بالوقت اللي انا بلبنان شفتها $450. مع كل هول الاكسسوارز طلع كل شيء $290. على الشيبينج والاوردر والتفقه وكل هول الاشياء جبت كل شيء انا واصل لعندي ب $315. يعني تخيلوا انا بس لو تجيب الاوزمو اكشن بلبنان كنت بدي ادفع $450 بلا اي شيء من هول. حتى ما بعرف اذا كانوا بيعطوني ميموري كارد او بدهم يدفعوني حقها حتى. anyway هذا كان كل شيء لليوم. ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو، وان شاء الله رح نصير بعدين نشوف فيديوهات بالاوزمو اكشن. وهيك بنكون وصلنا لنهاية هذا الفيديو. ما تنسوا تعملوا لايك وسبسكرايب. باي.